السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي طلبة وطالبات الصف السادس الابتدائي. أهلا بكم مرة تانية مع مراجعات شهر إبريل. المراجعات دي اخترنا لكم فيها 130 جملة من أهم الاختيارات اللي انت ممكن تلاقيها في الوحدة الثامنة والوحدة التاسعة. ركز معانا في كل جملة إن شاء الله عشان تعرف احنا اخترنا ليه واخترنا ازاي وإيه الفكرة اللي موجودة في كل جملة. وطبعا ممكن تعيدها مرة واثنين وثلاثة طول ما انت قاعد في البيت إن شاء الله. بس قبل ما نبتدي صلي على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. مش هطول عليك، يلا بينا. تعالوا يا حبايبي يلا نبتدي. نمبر 1 بيقول لي the letter D on the board. تاني ايه the letter D on the board؟ شكل ما شفناها في المحادثة ان كانت بتأمرها وبتديها instructions تعليمات. وقلت التعليمات يا حبايبي بتبدأ بفعل أمر، وفعل الأمر بيكون في المصدر بدون أي إضافات، فعشان كده لازم أقول write. تاني لازم أقول write. So write the letter D on the board، يعني اكتبي حرف الدي على السبورة. تاني اكتبي حرف دي على السبورة. نمبر 2 بيقول لي he can't play this game، مش قادر يلعب اللعبة دي أو ما يقدرش يلعب اللعبة دي. It's a dangerous، شكل ما احنا عارفين إن كلمة خطير جدا اسمها too dangerous. طب أني too اللي معناها جدا؟ هقول لك too too too. نمبر 3 بيقول لي let me you how to draw a cat. خلي بالكم يا حبايبي احنا قلنا let مفعول بيجي وراها مصدر الفعل بدون إضافات. تاني يا حبايبي let ومعاها مفعول يعني يدعى شخص بيجيب وراها مصدر الفعل، ما ينفعش يجي وراها حاجة غير كده، فبالتالي لازم أقول let me show you. تاني let me show، يبقى let مفعول مصدر. تاني let مفعول مصدر، يبقى let me let him let her let علي let سامي. let مفعول لازم أجيب وراها مصدر الفعل بدون أي إضافات. طب تعال نشوف نمبر 4 بيقول لي what did you get؟ أنت جبتي كام يعني في الامتحان؟ what did you get؟ حصلتي على كام؟ فهتقول لها ايه 100. قلت لها خلي بالك السؤال هنا في زمن الماضي، ليه؟ عشان في did، وطالما did كانت موجوده في السؤال لما اجي اجاوب ودid تروح لازم الفعل يبقى في زمن الماضي، يبقى لازم get دي تبقى got. so I got 100 يعني انا جبت 100 من 100. نمبر 5 بيقول لي which A can you write ندى. تاني which A can you write ندى. شوف الاجابه الاول قالت لها C. طب C ده ايه؟ قال لي C ده حرف، حرف معناها letter. تاني حرف معناها letter. so which letter يعني أي حرف. طب تعال نشوف نمبر 6 بيقول لي I got 100 in the. بيقول لي أنا جبت 100 من 100. أكيد هجيب 100 من 100. الدرجة دي هتيجي فين؟ أكيد هتيجي في الامتحان. طب فين الامتحان؟ قال لي exam. so I got 100 in the exam. نمبر 7 بيقول لي I can't write this word. أنا مش عارف أكتب الكلمة دي. it's too مش عارف أكتبها، أكيد صعبة. طب فين صعب؟ easy ولا hard ولا simple ولا big؟ هقول له لا hard. hard معناها صعبة. تاني hard معناها صعبة. نمبر 8 بيقول لي come on منى. وقلنا come on دي يا حبايبي بستخدمها للتشجيع عشان أشجع اللي قدامي إن هو يعمل الحاجة، فبيقول لي come on منى don't up. قلنا ما تتخليش أو ما تستسلميش، اسمها don't give up. تاني give up معناها يستسلم، فبتقول لها come on منى don't give up. تاني come on منى don't give up. تعال نشوف نمبر 9 بيقول لي A to the front منى. A to the front منى. قلت لكم حبايبي دايما الانستراكشنز التعليمات بتبقى بفعل امر، وفعل الامر بيكون في المصدر بدون اي اضافات، ولو انا بقدم اسلوب نهي فبالتالي هبدا بكلمه ضم. فهنا هتقول لها تعالي الى الامام، فاكيد هتقول لها come. فين come اللي في المصدر؟ قال لي دي، يبقى come to the front منى. نمبر 10 بقول I got 100 so AI. بقول انا جبت 100 من 100. عايز اقول وانا كمان، يبقى so دي هيجي وراها فعل مساعد. طب فين الفعل المساعد؟ هيبقى على حسب ايه؟ قال لي هيبقى على حسب الجمله اللي موجوده. طيب الجمله دي في زمن الماضي فبالتالي لازم اقول so did I. تاني so did I. ليه did؟ اقول له عشان الجمله دي في زمن الماضي. نمبر 11 بيقول لي my mother won't let علي A football. تاني يا حبايبي ادلت جميل، وادي مفعول. طب ليت مفعول قلنا بيجي وراها ايه؟ اللي بيجي وراها مصدر، فبالتالي لازم اقول ليت علي play. تاني ليت علي play. نمبر 12 بيقول لي A is a school for very young children. المدرسة اللي للأطفال الصغيرين قوي دي بسميها kindergarten. تاني kindergarten يعني حضانة. نمبر 13 بيقول لي write the letter F A the board. طبعا على السبورة اسمها on the board. تاني على السبورة اسمها on the board. نمبر 14 بيقول لي هدى. يا هدى ليه جاي بعدها كوما؟ والكوما دي شكل ما قلنا كومة نداء، يعني مفيش عندنا يا in English لكن في كوما. هدى
help me pass eat the homework. قلنا له يا جماعة يوزع اسمها pass out. تاني يوزع اسمها pass out. اللي بعدها بقول what did you eat. طبعا يا حبايبي طالما جبت did يبقى لازم ارجع فعل لمصدره. طب فين المصدر؟ قال لي get. طب يا مستر انا ساعات بنسى هي get ولا got هي المصدر. حبايبي عشان تتاكد روح للاختيارات الثانيه. مين اللي مزود عليه ing؟ هتقول لي get. طب مين اللي مزود عليه s؟ هتقول لي get. فيبقى get هي المصدر، فبالتالي لازم اقول get. طب نمبر 16 بيقول لي ايه on منى don't give up. انا قلت يا جماعه ها عباره التشجيع اسمها come on. تاني come on منى. نمبر 17 بيقول لي ساره يا ساره come to the front and eat to 10. اديني عد لغايه 10 اسمها count to 10. تاني count to 10 يعني عد لغايه 10. نمبر 18 بيقول لي I couldn't eat a bubble 10 years ago. قلنا يا حبايبي ان could و couldn't دي modal verbs يعني افعال ناقصه، والفعل الناقص لازم يجي وراه مصدر، فبالتالي لازم اقول I couldn't blow a bubble. تاني I couldn't blow a bubble. نمبر 19 بيقول لي how often do you eat a haircut. طبعا قلنا يا جماعه يحصل على قصه شعر اسمها get a haircut، وطالما يا حبايبي جاب لي do او does او did verb to do عموما لازم يجي وراه مصدر، فبالتالي لازم اقول how often do you get. تاني how often do you get. نمبر 20 بيقول لي yesterday Hannah couldn't eat a word. طبعا عارفين الفعل اللي بيجي مع كلمة a word اسمها spill a word. تاني spill a word يعني يتهجى كلمة. نمبر 21 بيقول لي eat the ball please. خلي بالك eat the ball please. طبعا مين اللي بتيجي مع بول؟ مين الفعل اللي بيجي مع بول؟ هقول لك throw، يبقى throw the ball please. تاني throw the ball please. 22 بيقول لي do you eat some. طبعا هنا حبايبي قلت verb to do لازم يجي معاه مصدر سواء do او does او did، سواء كانت في السؤال او في النفي. فهنا do you هقول do you want. تاني do you want. نمبر 23 بيقول لي I get a haircut once a month. طبعا عارفين يا حبايبي في الشهر اسمها a month خلاص، ولو كان الاسم بيبدأ ب vowel sound هيبدأ ياخد an. طيب هنا month بيبدأ ب consonant sound يعني صوت ساكن، فبالتالي لازم اقول a month. a month يعني في الشهر. تاني هنا add معنى في. 24 بقول I tried to catch a butterfly but I. خلي بالكم يا حبايبي لازم اخلي بالي هنا، بيقول لي انا حاولت امسك فراشة لكن ايه هقول لكن ما قدرتش. طب خلي بالك ان الكلام في زمن الماضي مش في المضارع، يعني ما اقدرش اقول but I can't، امال هقول but I couldn't. تاني but I couldn't، ما ينفعش اقول I could. هقول لك لا ده في تناقض، يبقى انا حاولت امسكها لكن ما عرفتش. نمبر 25 بيقول لي نوها ايه clever she knows the answer. نوها ايه clever she knows the answer. بيقول لي ده هي عارفه الاجابه، فبالتالي هقول نوها is clever. تاني نوها is clever. طب يا مستر ما قلتش was clever؟ هقول لك لا، قال لي she knows the answer يعني الكلام مضارع مش ماضي. نمبر 26 بيقول لي when I was little لما كنت صغير I ate spill a word. قلت لك خلي بالك was في زمن الماضي يبقى اكيد اللي هناك برضو ماضي. طيب when I was little هقول I can ولا can't ولا am ولا could؟ هقول له لا could عشان الكلام في زمن الماضي، يعني انا استطعت ان انا اتهجى كلمة. نمبر 27 بيقول لي when you were little you could build a sand castle. برضو هخلي بالي هنا could العكس بقى، هنا كان was فبالتالي جبت could. طب هنا could يبقى هنا هجيب was or were. طب you تاخد ايه؟ هتقول لي you بتاخد were يا مستر، فاذا هقول when you were little. تاني when you were little. 28 بيقول لي when ليلى was little لما ليلى كانت صغيرة she ate count to 10. كانت بتعرف تعد لغاية 10. برضو نفس الكلام، ادي الكلام في زمن الماضي. جميل. طب يبقى هناك اكيد برضو ماضي. فين الماضي في دول؟ هتقول لي couldn't يا مستر. تاني couldn't. طب 29 بيقول my little brother can eat football. قلت لك اي مودال فيرب هيجي وراه مصدر، اي فعل ناقص يا حبايبي بيجي وراه مصدر، وكان ده فعل ناقص فبالتالي لازم اجيب وراه مصدر اللي هو play. طيب نمبر 30 بيقول when she ate little she could blow a bubble. طبعا نفس الكلام، هنا could في الماضي. جميل. يبقى هنا ايه was or were عشان دي صفة. طيب هاخد was ولا were؟ هتقول يا مستر هاخد was. ليه يا حبيبي؟ هتقول عشان she. 31 بيقول when he was little لما كان صغير ايه say the alphabet. طب خلي بالك بقى ان في هنا question mark يعني علامة استفهام، وطالما في علامة استفهام حبايبي فبالتالي ده سؤال. طب السؤال هقول he could or could he؟ هتقول لا يبقى الفعل المساعد اللي هيجي الاول، فهقول could he. طب يا مستر ما ينفعش اقول can he؟ هقول لك لا، ما هو في was يعني الكلام في الزمن الماضي. 32 بيقول لي could you eat an orange when you were little؟ نفس الكلام، could you هيجي وراها مصدر الفعل. ليه؟ لان could فعل ناقص فبالتالي لازم اقول peel. نمبر 33 بيقول I can eat English. هتقول له can بيجي وراها مصدر فبالتالي لازم اقول I can speak English. تاني I can speak English. طبعا مش هينفع اقول build ولا peel ولا play. نمبر 34 بيقول I could eat the alphabet. طبعا مين الفعل اللي بيجي مع alphabet؟ اللي هو say. so I could say the alphabet. تاني I could say the alphabet.
number 35 بيقول لي what could you eat when you were little. طبعا what could you هيجي وراها مصدر، فبالتالي لازم اقول what could you do، ماذا استطعت ان تفعل. 36 بيقول لي هالة built a on the beach. طبعا بتبني على الشاطئ، اكيد هتبني sand castle، وساند كاسل بمعنى قلعة من الرمال. 37 بيقول لي I could cut a heart. طبعا عارفين يقطع قلب او يفصل قلب اسمها cut out a heart. تاني cut out a heart. number 38 بيقول لي my sister can eat a 10. طبعا عارفين قلنا الفعل اللي بيجي مع to 10 اسمها count to 10، يعني يعد لغاية 10. number 39 بيقول لي أحمد couldn't play basketball but now he play it. خلي بالك بقى couldn't play ده كلام في الزمن الماضي، يعني ما كانش بيعرف يلعب باسكت بول كرة سلة. بات حبايبي معناه ان الكلام ده فيه تناقض، لكن طب ما كانش بيعرف يلعبها لكن دلوقتي اكيد بيلعبها، بس خلي بالك ان الكلام بقى مضارع، فبالتالي هقول can so but now he can play it. number 40 بقول I ate ill yesterday so I stayed home. بقول انا قعدت في البيت لذلك انا قعدت في البيت. طب بس خلي بالك بقول ايه ill yesterday من علامات الماضي، فبالتالي لازم اخد I was ill yesterday. تاني I was ill yesterday. 41 بقول لي ايه رامي was little he could build a sand castle. طبعا يا حبايبي عايز اقول عندما، وعندما اسمها when. تاني عندما اسمها when. number 42 بقول لي when you ate away I was sad. لما انت كنت بعيد، لما انت عزلت، وقلنا عزل اسمها move away. so when you moved away. تاني when you moved away I was sad. 43 بقول لي she ate us old photos of our kindergarten class. بقول لي وريتنا صور. طب يعني ايه يوري صور؟ يبقى she showed us. تاني showed us old photos يعني وريتنا صور قديمة. number 44 بقول لي our teacher told us some stories we laughed a lot. احنا ضحكنا كتير، يبقى اكيد طالما ضحكنا يبقى هي funny stories، و funny stories يعني قصص مضحكة. 45 بقول لي نانسي built a on the beach last summer. الصيف اللي فات، يبقى اكيد built a sand castle، وهنا sand castle يعني قلعة من الرمال. 46 بقول لي is the opposite of forget. كلمة opposite يا حبايبي معناها عكس أو مضاد. طبعا كلمة forget معناها ينسى، يبقى أنا عايز عكس ينسى. عكس ينسى remember، قلنا remember بمعنى يتذكر. 47 بقول لي this castle is very big. it's very big عايز معنى very big يعني كبير جدا، اللي هو enormous. قلنا enormous بمعنى ضخم. 48 بقول I hate you very much هالة. طبعا انت وحشاني او انا افتقدك اسمها I miss you very much. تاني I miss you very much. 49 بقول I like a new friends. طبعا يا حبايبي واخدين يكون صداقات اسمها make friends، فبالتالي هقول I like making، واخدين like بيجي وراها verb plus ing. طيب number 50 بيقول لي مستر احمد ايه us funny stories. يحكي قصة ويقول قصة ويخبر قصة اسمها tells. so مستر احمد tells us funny stories يعني قصص مضحكة. number 51 بيقول لي I went to Rana's house ate dinner. طبعا من اجل العشاء اسمها for dinner. تاني من اجل العشاء اسمها for dinner. 52 بيقول I saw علي ايه Sunday. قلنا حبايبي كل الايام بتاخد حرف الجر on، ولو جايب لي معاها من علامات الماضي عادي ممكن يجيب لي last Sunday. 53 بيقول لي is your new school. قال لي it's fine. هنا بيسأل عن الحال. طيب ليه؟ لأنه قال له it's fine، فبالتالي هسأل عن الحال بكلمة how. تاني هسأل عن الصفة أو الحال بكلمة how. so number 54 بيقول لي please write me a. طبعا واخدين في نهاية اللتر أو في نهاية الإيميل بقول write me soon يعني اكتب لي قريبا. 55 بيقول لي رامي wanted to get out of the sandbox. بيقول لي كان يريد ولا لا يريد أن يخرج من الساند بوكس. اللي هعرفني اللي بعدها قال لي he liked it very much. كان بيحبه جدا. طالما كان بيحبه جدا يبقى اكيد كان عايز يخرج، ولا ما كانش عايز يخرج هتقول لي لا يا مستر ما كانش عايز يخرج منه. طب فين هنا النفي؟ هتقول لي كلمه never. so رامي never wanted to get out of the sandbox يعني عمره ما كان عايز يطلع من الساند بوكس لان he liked it very much. number 56 بيقول لي when you moved. لما انت عزلت we were sad. طبعا قلنا يعزل اسمها move away. تاني move away. so when you moved away we were sad. 57 بيقول لي هدى is a pilot. طبعا هدى دي انثى ولا ذكر؟ هتقول لي لا يا مستر دي انثى، فبالتالي هقول هدى is a female. female يعني انثى. طيب تعالى نشوف 58 بيقول لي how many female pilots work for you. طبعا طالما هي pilot يعني طيار، فبالتالي لازم تشتغل في الايرلاين، وقلنا ايرلاين بمعنى خطوط جوية. تاني work for your airline.
نمبر 59 بيقول sure هي ahead، قلنا اتفضل اسمها go ahead، وده برضو instructions تعليمات، فبالتالي لازم يكون مصدر، يعني اقول go ahead not going or goes or went. نمبر 60 بيقول we would like to مو صلاح for the school newspaper. طبعا هنا نستضيف اسمها interview، تاني نستضيف اسمها interview. 61 بيقول female pilots work for your airline. طبعا هسأل هنا عن العدد، طب هسأل عن العدد بكلمة ايه؟ قال لي بكلمة how many. So how many female pilots work for your airline. طيب نمبر 62 بيقول A helps pilot and works for the airline. طبعا مين اللي بتساعد البايلوت؟ اكيد مساعدة الطيار، او مساعد الطيار. مين مساعد الطيار؟ قال لي co-pilot، تاني co-pilot. نمبر 63 بيقول لي do you like a pilot. طبعا عارفين ان like بيجي وراها verb plus ing، فبالتالي هقول do like being a pilot. Number 64 بيقول لي my teacher asked me a question. طبعا هنا questions خلي بالك اسم جمع، فبالتالي ما ينفعش much لان much بتيجي مع الغير معدود، وما ينفعش little عشان بتيجي مع الغير معدود. طب يا ترى يا مستر اخد a lot؟ هتقول لي لا برضه a lot عايزه فبالتالي هقول a few questions، تاني a few questions. Number 65 بيقول لي would like to interview you for our school عايزين نستضيفك عشان المدرسة. طبعا قلنا جريدة المدرسة ومجلة المدرسة، يبقى school newspaper، تاني school newspaper. لو ما جابنيش newspaper في الامتحان هيجيب لي مجازين. Number 66 بيقول لي a pilot usually has an overseas once a month. شكل ما احنا خدنا في موضوع القرآن، وبيكون عنده رحلة خارج البلاد، فبالتالي الرحلة الجوية اسمها flight، تاني رحلة جوية اسمها flight. 67 بيقول my uncle is a pilot he works at the طبعا طالما طيار يبقى اكيد شغال فين؟ في الماونتين الجبل، ولا الريفر النهر، ولا الايربورت، ولا السي؟ اكيد في الايربورت اللي هو المطار. طيب نمبر 68 بيقول 5 female pilots work for our. طبعا طالما هم بايلوتس قلنا هيشتغلوا فين؟ يبقى هيشتغلوا في الايرلاينز، تاني ايرلاينز. نمبر 69 بيقول do you fly a plane by. هل انت بتطير طياره بايه؟ بنفسك. خلي بالك فين الفاعل هنا؟ you، فبالتالي لازم ضمير المنعكس منه yourself، تاني yourself، ده بتاع الترم الاول. do you fly a plane by yourself. نمبر 70 بيقول لي do you being a pilot. طبعا هنا طالما في verb to do او does او did لازم اللي معاهم يكون مصدر، فبالتالي اقول do you like، تاني do you like. نمبر 71 بيقول لي do you fly a plane yourself. عارفين ان البريبوزيشن اللي بيجي قبل الضمير المنعكس هو by، فبالتالي لازم اقول do you fly a plane by yourself. 72 بيقول لي thanks your time. خلي بالكم يا حبايبي ان thanks تاخد حرف الجر for، شكرا على اسمها thanks for. where is he قال لي Rome. طبعا بيقول لي هو منين؟ طبعا لان جاب لي البلد اللي هو منها، فبالتالي لازم اقول where is he from، تاني where is he from. نمبر 74 بيقول لي how coffee do you have. طبعا هنا هبص على coffee بتاع الترم الاولاني، اسم لا يعد. طيب الاسم لا يعد اقول how many ولا how much؟ هقول لا how much coffee، تاني how much coffee. 75 بيقول لي do you ever a plane. الطياره هعمل فيها ايه؟ يا ترى drive ولا ride ولا fly ولا walk؟ اكيد الطياره هطيرها فتبقى fly. 76 بيقول لي my uncle lives in France. يا ترى عمي عايش ايه في فرنسا؟ فين حته في فرنسا؟ روم قال لي لا دي ايطالي. طوكيو قال لي لا دي جابان. لندن قال لي لا دي انجلاند، فبالتالي مفيش غير باريس اللي هي باريس. 77 بيقول له وات ايه بلين اتس فيري نايس. طالما قال لي اتس فيري نايس يبقى انا عايز حاجه تساوي نايس اللي هي cool، تاني cool. نمبر 78 بيقول لي do you in Cairo. قال لي yes I live. yes I live، ايوه انا بعيش في مدينه نصر، فبالتالي اقول do you live، هل انت تعيش. 79 بيقول لي my uncle lives in England. برضو هنا لازم اشوف مين في دول اللي من انجلاند. يا ترى نيويورك؟ قال لي لا دي امريكا. طب لندن؟ قال لي ايوه لندن. امال كايرو؟ قال لي it's in Egypt. جيزة it's in Egypt. 80 I often fly in night I need a lot of coffee. خلي بالكم بقى يا حبايبي، I often fly in night. قلنا night ونون الاثنين بياخدوا حرف الجر at، فبالتالي لازم اقول at night. 81 بقول I ate 3 cups of coffee. طبعا هنا الكوفي هعمل فيها ايه؟ cook ولا eat ولا play ولا drink؟ اكيد drink، ودرينك بمعنى يشرب، تاني drink 3 cups of coffee. 82 بقول is he from. طبعا بسأل هو منين، واين اسمها where، تاني where is he from. 83 بقول is the capital of Italy. مين في دول عاصمة ايطاليا؟ اكيد يا حبايبي هي روم اللي هي روما.
طب 84 بيقول لي طوكيو is in طوكيو فين يا حبايبي؟ اكيد طوكيو is in Japan في اليابان. 85 بيقول لي I can't lift the box by انا مش قادر اشيل الصندوق ده بايه؟ اكيد بنفسي، لان الضمير المنعكس من I myself، فبالتالي هقول by myself. طيب نمبر 86 بيقول لي how a juice do you have 2 cups. طبعا هنا ما تتخدعش يا حبايبي بكلمة 2 cups، لأن الناس لما هتشوف 2 cups هيقول لك how many، هقول لك لا طبعا أنا ليا دعوة بجوز. جوز ده شوفوا اسم ماله، هتقول لي uncountable يعني اسم لا يعد، وطالما طلع اسم لا يعد فبالتالي لازم آخد how much. how much يعني ما كمية، تاني how much ما كمية. 87 بيقول لي سان فرانسيسكو is a big A in the United States. بيقول لي سان فرانسيسكو ديت ايه كبيرة في الولايات المتحدة، أكيد طبعا big city، والسيتي بمعنى مدينة. 88 بيقول لي is the capital of Egypt. مين هي عاصمة مصر؟ أكيد طبعا كايرو، كايرو اللي هي القاهرة. 89 بيقول لي is in the USA. مين في دول اللي هتلاقيها في الولايات المتحدة الأمريكية؟ لندن ولا باريس ولا كايرو ولا هونولولو؟ أكيد طبعا هلاقيها هونولولو. طيب نمبر 90 بيقول لي let me a you. تاني يا حبايبي let me مصدر، let him مصدر، let her مصدر، let مفعول مصدر، فبالتالي لازم أقول let me help you. تاني let me help you. 91 بيقول لي did you go to Cairo؟ قال لي in March. قلت يا حبايبي طالما جاب لي وقت فبالتالي لازم أسأل بكلمة when. so when did you go to Cairo؟ نمبر 92 بيقول لي when you go to Paris؟ قال لي I went. هنا يا حبايبي لازم أشوف الفعل بقى شكله عامل إزاي. هنا كانت go وبقت went، المضارع بقى ماضي، يبقى على طول الفعل المساعد بتاعي كان did. so when did you go to Paris؟ قال I went in May. 93 بيقول لي when did you eat to London؟ خلي بالكوا يا حبايبي طالما في did وقلت لك verb to do عموما سواء في النفي او في السؤال اللي بيجي معاه بيكون مصدر، فبالتالي لازم اقول go. طيب نمبر 94 بيقول I went to Paris. انا رحت باريس. ايه سبتمبر؟ قلنا الشهور يا حبايبي والسنين بيجي قبلها حرف الجر in، فبالتالي لازم اقول in September، ولو مفيش in هجيب لي last September. طيب 95 بيقول لي ايه did you stay there؟ قال لي for 2 days. خلي بالكوا يا حبايبي طالما جاب لي مدة زمنية، المدة الزمنية بسأل عنها بكلمة how long. تاني المدة الزمنية بسأل عنها بكلمة how long يعني ما طول المدة. 96 بيقول I was here for 3 days. خلي بالكوا أنا خدت في الجرامر بتاعي أنا كنت هناك. طب هناك معناها they ولا there ولا there ولا there؟ كل دول ممكن أقولهم there، بس أني there اللي معناها هناك THERE. نمبر 97 بيقول لي there are a month in the year. طبعا في كام شهر في السنة يا حبايبي؟ أكيد 12 يعني 12 شهر في السنة. 98 there are 8 seasons in the year. في كام فصل؟ خلي بالكوا season معنى فصل، في كام فصل في السنة؟ عندنا 4 seasons. طبعا عندنا 4 فصول في السنة winter, spring, summer and autumn. نمبر 99 بيقول لي he was there 4 days. قلت المدة الزمنية يا حبايبي اللي هو بيقعدها في مكان بيجي معاها حرف الجر for لمدة اسمها 4 days. نمبر 100 بيقول لي May, August and April are دي كلها يا حبايبي شهور. طب يعني ايه شهور؟ months. تاني شهور معناها months. نمبر 101 بيقول لي what's the last month of the year؟ بيقول لي ايه هو last يا حبايبي؟ يعني آخر شهر في السنة. هتقول لي طبعا هو شهر ديسمبر. تاني ديسمبر. 102 بيقول لي what's the first month of the year؟ بيقول لي هو أول شهر في السنة. طبعا أول شهر في السنة عارفين إن هو جانيوري اللي هو شهر يناير. وكده يا حبايبي لازم أخلي بالي يا ترى هيسألني أول شهر تاني شهر تالت شهر، يبقى أنا كده لازم أكون عارف ترتيب الشهور. طيب 103 بيقول لي which month comes after May؟ يعني بيقول لي أنهي شهر اللي بيجي بعد. يبقى هنا لازم أخلي بالي من كلمة بعد وكلمة قبل. بعد يعني after، قبل يعني before. هنا بيقول لي ايه الشهر اللي بيجي بعد شهر مايو؟ بعد مايو بيجي يونيو. طيب يبقى إذا هقول جون. تاني جون. which month comes before August؟ before هنا بمعنى قبل. ايه الشهر اللي بيجي قبل أغسطس؟ طبعا اللي بيجي قبل أغسطس هو جولاي يعني شهر يوليو. 105 بيقول لي there are 7 in a week. طبعا في 7 ايه في الأسبوع؟ طبعا في الأسبوع في 7 أيام يبقى days. 106 بيقول I go every day. لازم أخلي بالي يا حبايبي إن كلمة go بيجي وراها verb plus ing، فبالتالي لازم أقول I go swimming. تاني go swimming. 107 بيقول لي they ate there for 2 weeks last June. خلي بالك إن الكلام في زمن الماضي يعني إذ ما تنفعش ولا are. طب they تاخد was ولا were؟ هتقول لا مستر هي بتاخد were.
108 بيقول you can visit the museum every day. ممكن تزور المتحف كل يوم. it's open ايه؟ اكيد طالما كل يوم يبقى it's open daily، وقلنا daily بمعنى يوميا. 109 بيقول Egypt is one of the most places in the world. مصر واحدة من الأماكن في العالم. طبعا من أجمل الأماكن أو من أكثر الأماكن إثارة، فبالتالي لازم أقول the most exciting. تاني the most exciting. طيب 110 بيقول for information يعني لمزيد من المعلومات. طبعا هنا بقى instructions بتديني تعليمات. طيب فين التعليمات هنا؟ لازم اقول call. قلنا فعل الامر بيكون في المصدر بدون اضافات. 111 بيقول لي the book is in this bookshop. خدنا حبايبي ان الكتاب يا ترى outside ولا daily ولا available ولا overseas. اكيد طبعا هي كلمه available. كلمه available معناها متاح في هذه المكتبه. 112 بيقول لي هي a car for 2 weeks. عمل ايه في العربيه لمده اسبوعين؟ يا ترى visited هيزورها ولا rented اجرها ولا played ولا flew؟ اكيد طبعا rented. كلمه rented بمعنى استاجر عربيه لمده اسبوعين. 113 بيقول لي jazz is a kind of. طبعا عارفين ان jazz ده نوع من انواع الموسيقى، فبالتالي لازم اقول is a kind of music. 114 بيقول لي don't eat to do your homework. طبعا هنا هقول له لا تتذكر ولا لا تنسى؟ هقول له لا تنسى طبعا. وانا قلت يا حبايبي النهي بيبدا بكلمه don't، فبالتالي لازم اقول don't forget. تاني don't forget. 115 بيقول I want to go on a boat. قلنا يا حبايبي في موضوع reading اسمها boat tour، وتور يعني جولة سياحية بس بالقارب. خدنا البوت تور والباص تور والوالكينج تور. طيب 116 بيقول we go to the aid to have our meals. بنروح فين يا حبايبي عشان نتناول الوجبات؟ أكيد بنروح الريستورانت يعني المطعم. 117 بيقول we go to the aid to watch plays. طبعا plays هنا مش بمعنى يلعب، plays هنا بمعنى مسرحيات. تاني plays هنا بمعنى مسرحيات. بنروح فين عشان نشاهد المسرحيات؟ أكيد بنروح الثياتر. ثياتر بمعنى مسرح. طب 118 بيقول we go to the aid to see the statues. عشان نشوف الستاتيوز اللي هي التماثيل أكيد بنروح الميوزيوم، والميوزيوم اللي هو المتحف. Visit the A of Liberty in America. طبعا عارفين ان اسمه تمثال الحرية، وتمثال الحرية اسمه Statue of Liberty. تاني Statue of Liberty. 120 بيقول for A call us at 010327022526. طبعا هنا لمزيد من المعلومات يبقى for information. تاني for information. 121 بيقول we can you find a hotel room. طبعا كان في نهاية الإعلام بيقول لي ممكن نساعدك، يبقى we can help. خلي بالكم يا حبايبي تاني إن كان بيجي وراها مصدر لأنها modal verb فعل ناقص. 122 بيقول over 30 مليون. قلت لكم يا حبايبي 30 ما ينفعش أقول millions، لا لازم أقول مليون بس. هي 100 وهي كمان وكلمة 1000 قلنا دول ما ينفعش لو حطيت قبلهم رقم أجمعهم. So over 30 million people in New York City every year. every year يعني كل سنة، و every year من علامات المضارع، فبالتالي لازم اختار يا visit يا visit. هقول لك البيبل جمع فتاخد visit. تاني تاخد visit. طيب 123 بيقول لي is the big apple. مين في دول اللي بنسميهم البيج ابل شكل ما شفنا في الموضوع بتاعنا؟ نيويورك سيتي. تاني نيويورك سيتي. 124 بيقول لي get a for a show at a Broadway theater. عشان تتفرج على عرض لازم تشتري ايه؟ لازم تشتري تذكرة، فبالتالي كده تيكت. تاني كده تيكت يعني احصل على تذكرة. 125 بيقول لي don't forget to eat at masses. don't forget يعني لا تنسى to eat at masses. وانا masses ده ماله يا حبايبي؟ ده متجر كبير، فبالتالي هعمل فيه shopping، فبالتالي don't forget to shop. 126 بيقول لي I think one of the pilots are female. طبعا كنا بنقول ان one third يعني تلت. تاني 1/3 تلت، ما ينفعش اقول 1/3 ولا 1/2 ولا 1/13. طيب 127 بيقول لي you can have a at a restaurant. طبعا في المطعم ممكن ناخد ايه؟ show ولا sandwich ولا book ولا party؟ اكيد sandwich. 128 بيقول لي Macy's is the world's a department store. طبعا قلنا ده اكبر، وقلت لما اجي اقارن واحد بكل المتاجر اللي في العالم يبقى لازم اجيب صفه اس تي، فبالتالي لازم اقول biggest. تاني لازم اقول biggest. 129 بيقول لي my friend ate Luxor last week. خلي بالك ان last week من علامات الماضي. طب فين الماضي هنا؟ go ولا goes ولا when ولا going؟ هتقول لي went يا مستر. طيب 130 بيقول لي I stayed for 2 nights at a. طبعا هقعد لمدة ليلتين فين؟ يا ترى في البنك ولا في الهوتيل ولا في الثياتر ولا في الريستورانت؟ اكيد طبعا في الهوتيل في الفندق.
Thank you very much for watching. يا رب تكونوا استفدتوا بال130 جملة دول واستوعبت احنا اخترنا كل واحدة ليه وايه الفكرة اللي كانت موجودة في كل جملة. لو عجبك الفيديو يلا بسرعة اعمل لنا لايك وكمان شير لكل زمايلك في 6 ابتدائي عشان الكل يستفيد ان شاء الله. واوعى تنسى صلي على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. جود باي. السلام عليكم.